وبطاعة الأجساد الملتئمة بعروقها، وبكلماتك النافذة فيهم، وأخذك الحق منهم، والخلائق بين يديك ينتظرون فصل قضائك، ويرجون رحمتك ويخافون عقابك، أن تجعل النور في بصري، وذكرك بالليل والنهار على لساني، وعملا صالحا فارزقني. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم،